بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك بحياطة قاف بهول يوم المخاف بزخرف الطور بالبيت المعمور بقلم العلم بحجب الكرسي بضوء النهار بظلام الليل بنور القمر بشعاع الشمس بحفيف الشجر بدوي الماء بعلو السماء بهيجان البحر ببدء الأمر ببسط الأرض بخلق الطور بحج الكعبة بركن القدس بشدة الحديد بقوة الجبال بعدد الملائكة بمدد الرزق بجملة الأنبياء بوحي الغيب بدواب البحر بيوم الحشر بعجائب الدنيا بنفخة الصور ببعثرة القبور بتدمير الفلك بلغات الطير بهبوب الرياح بمستقر الأرواح بهمهمة الرعد بلمع البرق برقدة أصحاب الكهف بقدرة القدير بزبد البحر بليلة القدر بجاثية الحشر بوحي الرسل بدجى المغرب بنور المشرق بحر الصيف ببرد الشتاء بجملة النجوم بلغات الألسن بنوم الأعين بباطن الموت بظاهر الحياة بكلمة العقل بأيام الجمعة بشهور الحول بساعات اليوم بكثرة أسمائه بعدد نعمائه بغوامض كتابك بمكنون سرك بوفاء عهدك بقرب الجنة ببعد النار بعدل الميزان بغرف الطور بحدة الصراط بملة إبراهيم بفطرة الإسلام بقرب المشرق ببعد المغرب بأهلة الأهلات بالأيام والساعات بحلة آدم بتاج حواء بصحف شيث برفعة إدريس بسفينة نوح بما في الألواح من نقش الإيضاح بخلة إبراهيم بكبش إسماعيل بناقة صالح بقميص يوسف
بحزن يعقوب بضر أيوب بتوبة داود بملك سليمان بحكمة لقمان بعلم آصف بطول التوراة بعجائب الإنجيل بخط الزبور ببيان القرآن بكرامة الآيات بقوة الرحمن بدعاء يونس بأصناف الخلق بنعيم الجنة بسعير النار بما فوق الفوق. اللهم إني أسألك بحياطة قاف بهول يوم المخاف بزخرف الطور بالبيت المعمور بقلم العلم بحجب الكرسي بضوء النهار بظلام الليل بنور القمر بشعاع الشمس بحفيف الشجر بدوي الماء بعلو السماء بهيجان البحر ببدء الأمر ببسط الأرض بخلق الطور بحج الكعبة بركن القدس بشدة الحديد بقوة الجبال بعدد الملائكة بمدد الرزق بجملة الأنبياء بوحي الغيب بدواب البحر بيوم الحشر بعجائب الدنيا بنفخة الصور ببعثرة القبور بتدمير الفلك بلغات الطير بهبوب الرياح بمستقر الأرواح بهمهمة الرعد بلمع البرق برقدة أصحاب الكهف بقدرة القدير بزبد البحر بليلة القدر بجاثية الحشر بوحي الرسل بدجى المغرب بنور المشرق بحر الصيف ببرد الشتاء بجملة النجوم بلغات الألسن بنوم الأعين بباطن الموت بظاهر الحياة بكلمة العقل بأيام الجمعة بشهور الحول بساعات اليوم بكثرة أسمائك بعدد نعمائك بغوامض كتابك بمكنون سرك بوفاء عهدك بقرب الجنة ببعد النار بعدل الميزان بغرف الطور بحدة الصراط
بملة إبراهيم بفطرة الإسلام بقرب المشرق ببعد المغرب بأهلة الأهلات بالأيام والساعات بحلة آدم بتاج حواء بصحف شيث برفعة إدريس بسفينة نوح بما في الألواح من نقش الإيضاح بخلة إبراهيم بكبش إسماعيل بناقة صالح بقميص يوسف بحزن يعقوب بضر أيوب بتوبة داود بملك سليمان بحكمة لقمان بعلم آصف بطول التوراة بعجائب الإنجيل بخط الزبور ببيان القرآن بكرامة الآيات بقوة الرحمن بدعاء يونس بأصناف الخلق بنعيم الجنة بسعير النار